بس قاعدة تحكي ويا امها ولا يمها ولا يمها ولا يمها اي شيء. شنو؟ احكي لنا ايش صار بالضبط. يعني هي انت قعدتي من الصبح وياي وصار بعدين؟ وبعدين نظفت وكنست وسويت hoover. اي. وشلت المواعين. اي. وهي ونظفت سيارتكم. واحنا ماخذيها للدوام. اي. وشنو يعني وهي شنو قلتي لها انت؟ حكيتي وياها؟ ولا يمها. شلون؟ ولا يمها. يعني شنو ولا يمها؟ يعني ما تساعدني. هلا. اي. وبعد؟ وما تسوي ايش، بس قاعدة تحكي ويا امها. ها. زين ما قلتي لها انت قومي نظفي؟ زين انت مو قلتي لي قلت لها قومي نظفي؟ ايش قالت لك؟ قالت لي no، قالت لي لا لازم بس انت، انا اريد احكي ويا امي. قلت لها okay راح اعزل كل الغرف. وهي ولا شنو؟ وهي ولا يمها.